السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني إخواتي، مرحبا بكم معنا اليوم في هذا الفيديو جديد. إذا كنتوا أول مرة كتشاهدوا القناة ما تنساوش تشتركوا معنا في القناة بالضغط على زر الاشتراك، الزر الأحمر اللي كاين أسفل الفيديو، وفعلوا زر الجرس باش تبقاو توصلوا دائما بالجديد ديال الموديلات الجلابة والقفطان المغربي. اليوم جبنا لكم تشكيلة رائعة ديال القفطان. يعني قفطان كاين قفطان اللي مطروز بالطرز الرباطي، كاين اللي مخدوم بزواق المعلم، يعني موديلات خفيفة وراقيه. كنتمنى ان شاء الله تنال الاعجاب ديالكم. ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاعجاب، زر like، يعني ذاك يشجعنا باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الجديد ديال الموديلات. بالنسبة للناس اللي كيسولوا على التوصيل، التوصيل راه كاين داخل وخارج المغرب، يعني الا كنتي في المغرب يعني راه كتوصلك السلعة حتى للدار. خارج المغرب يعني راه فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار، يعني عندنا الامكانية هذه ديال التوصيل في جميع انحاء العالم، يعني فين ما كنتي كتوصلك السلعة حتى لعندك. يعني ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب. الا عجبك شي موديل غادي تسكرينيه وصيفط لنا في الواتساب، وغادي نقول لك الثمن ان شاء الله بشحال كيطلع بيتوب وخياطه. اليوم على بركة الله غادي نبداو. عندنا هذا القفطان هذا مخدوم بالثوب ديال كريب، مطروز بالطرز ديال الرباطي، مخدوم باللوينات، يعني طرزه فيه جات راقية ورائعة، مطروز من عند الصدر ومطروز حتى من عند الكمام، يجيو طريزات فيه عند الكمام، يعني خدمة فيه خفيفة وفي نفس الوقت زواقه جات رائعة. مخدوم هابط بالطرسان وبالعقاد، يعني كيتلبس على شكل جلابه قفطان. بغيتي ديري ليه حزام كديري ليه حزام، بغيتي تخليه مطلوق يعني راه كديريه مطلوق، كيجي قفطان ديال الحضور، يعني خفيف تلبسيه في الدار، يعني في المناسبات. مخدوم بالثوب ديال كريب، كريب de soie حرير، يعني qualité مزيان ديال الثوب. الا عجبك هذا الموديل هذا غتسكرينيه وصيفط لنا في الواتساب، وغادي نقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بثوب وخياطه. التوصيل كما قلنا داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك السلعة حتى لعندك. يمكن الا بغيتي ديري حتى بالمليفه راه يجي بالثوب ديال المليفه، المليفه ال extra spécial، يعني كنديروا شي حاجة مزيانه ديال المليفه ال extra spécial، كتجي مزيانه في الطرز ديالها. كما كتشوفوا هذا قفطان، يعني خدمة فيه جات راقية ورائعة. ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاعجاب باش نبقاو ان شاء الله دائما نشاركوا معكم الجديد، وما تنسوش كذلك تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي الفيسبوك والواتساب لكي تعم الفائدة على الجميع. ندوزو ان شاء الله لموديل واحد اخر. عندنا هذا قفطان مخدوم بالثوب، ثوب ديال جوهره، ومخدوم كذلك بزواق المعلم، بالدبانه والدولار. يعني هذه الخدمة ديال الماكينة، ولكن الخدمة ديالها كتجي مزيانه راقية، يعني بحال مخدومة بالليد، يعني خدمة متقونه. ثوب ديال جوهره، الفصاله ديالو évasé. حتى هاد القفطان حتى هو يمكن ديري ليه حزام، يمكن تخليه مطلوق بلا حزام. كما كتشوفوا قفطان نص طوق، مخدوم غير النص، وداير من التحت، داير بالدبانه والدولار. الفصاله ديالو راه évasé. الا عجبك هذا الموديل هذا غتسكرينيه وصيفطينا في الواتساب، وغادي نقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بيتوب وخياطه. توصيل داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك السلعة حتى لعندك. توصيل يعني راه جميع انحاء العالم، يعني التوصيل يعني مابقاش عندنا فيه مشكل. يعني كان عندنا في السابق هذا المشكل هذا، يعني كاين ال pièce اللي كيتعطل ما كيوصلش الوقت. يعني هذه الامكانية يعني ولات عندنا متاحة حاليا، يعني التوصيل تقريبا ما بين 48 ساعة حتى 24 ساعة، يعني كتوصلك السلعة حتى لعندك. قفطان بالثوب ديال جوهره، مخدوم بزواق المعلم، هذا خدمناه بالبرونز بالصم النحاسي. الا عجبك هذا الموديل هذا غتسكرينيه وصيفط لنا في الواتساب، وغادي نقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بثوب وخياطه. عندنا هذا قفطان حتى هو بالثوب ديال جوهره، مخدوم بزواق المعلم، منبت بالعقيق. كما كتشوفوا الزواقه ديالو مخدوم بزواق المعلم، منبت بالعقيق، خدمة كذلك فيه راقية ورائعة. الى عجبك هذا الموديل هذا غتسكرينيه وصيفطنا في الواتساب وغادي نقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بيتوب وخياطه. ما تنساوش الا كنتو اول مرة كتشاهدوا القناة، ما تنساوش الا كنتو باقي ما اشتركتوش اشتركوا معنا في القناة بالضغط على زر الاشتراك وفعلوا زر الجرس، يعني باش تبقاو تتواصلوا دائما بالجديد. ما تبخلوش علينا بال partage، يعني بارطاجوا الفيديو مع الاصدقاء ديالكم في الجروبات، في الواتساب وحتى في فيسبوك. الى عجبك هذا الموديل هذا غتسكرينيه وصيفطينا في الواتساب وغادي نقول لك الثمن ديالو بشحال كيطلع بيتوب وخياطه، توصيله داخل وخارج المغرب. ندوزو الموديل واحد اخر. عندنا هذا قفطان حتى هو، يعني بهذا الثوب هذا منمر، مخدوم بزواق المعلم، مخدوم نص طوق، مخدوم من عند الكمام. يعني هذا الموديل هذا ديال واحد متتبعه من فرنسا. يعني كما كتشوفوا الموديل ديالها جا راقي. يعني هاد السيدة هذه هي اللي خدات الثوب ورسلاتو لينا. حنايا ملي سالا دابا القفطان غادي نرسلو لها ان شاء الله. يعني عطاتنا العبار ديالها ووجدنا لها القفطان هذا. ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاعجاب، زر like، باش نبقاو ان شاء الله دائما نشارك معكم الجديد ديال الموديلات الجلابه والقفطان المغربي. كنتمنى ان شاء الله الفيديو يكون الاعجاب ديالكم. شكرا لكم على المتابعة والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.